سلام. اليوم راني ماشية نخدم معاكم la confiture، المعجون تاع السفرجل ولا gelée. شوفوا القوام تاع la confiture كيفاش يجي معمر، نحسوه ملحم par rapport ال confiture اللي نشريوها تكون مخدومة بالمواد الكيميائية. ولا gelée هي دي زدت لها المكسرات باش تجيني royale. والطريقة سهلة تاعهم للزوج. انا عندي ثلاثة حبات تاع السفرجل نقشرهم ب l'économe، تجي ساهله على الخدمة. وتمتم نفوت عليهم نص ليمه باش la couleur تاعهم ما تتبدلش. انا je préfère نحي كامل القشرة complètement، فيها هادوك مانيش عارف les microbes ولا حنا نشوفوا les vidéos بزاف تاع الفواكه اللي يقعد فيهم الدود même كي نغسلوه. donc دي بحلال دي بحرام ترك احسن. كي نكمل نقصصهم en quartiers ونحي لهم هذاك الوسط، هذوك البذور كامل تانيك نتخلص منهم pour éviter. والله بكري كنا نطيبوهم بيهم mais ما كانش الخوف بزاف كما اللي دروك راهم الخضر والفواكه كامل يطلعوهم ب les produits chimiques. هنا حطيتهم في الماء وحطيت معاهم هذوك les quartiers تاع الليم باش حتى لداخل la couleur تاعهم ما تتبدلش. وهاد القشور والبذور كامل نتخلص منهم نرميهم، ما نطيبش كامل بيهم، نخليهم حال وقيته 15 دقيقة في هذا الماء ومن بعد نشللهم باش نتاكد باللي راهم عندي نقيين وما فيهمش كامل هذوك الصوالح. من بعد نقصصهم هكذا الى قطع صغيرة كامل la quantité، وميزو كيفاش la couleur قعدت intacte هكذا. في التالي تعطيني une belle couleur تاع la confiture كما شفتوها. نحط كامل اللي عندي في une cocotte، لازم une cocotte، نزيد عليهم الماء على حسب ما نغطيهم، ما كانش مقادير مضبوطة تاع الماء. نبلع la cocotte ونخليهم من ربع ساعة الى 20 دقيقة. شوفوا كيفاش يطيبوا غاية الغاية و la couleur تاعهم كيفاش تولي orange. نصفيهم من هذاك الماء هو اللي راني ماشية نخدم به la gelée، ونستعمل ال bras plongeant باش نميكسيهم en purée. لازم يوليو رطب، ميكسيوهم غاية الغاية ومن بعد توزنوهم ونفس الميزان تاعهم تعبروه السكر. d'accord، انا جاني هذا الكاس، donc نحط عليهم الكمية تاع السكر ونزيد معاهم ملعقة صغيرة تاع la vanille الا عندكم liquide، sinon حتى la poudre تصلح لكم. alors نخلط كل شيء حتى اللي يتجانسوا، نحطهم على النار ونخليهم يطيبوا في خاطرهم على نار هادئة حتى اللي يتماسك القوام. شوفوا هنا راه في ال début يكون شوية liquide، خليهم يطيبوا 20 دقيقة حتى اللي القوام يتبدل. شوفوا كيفاش يتماسك ويولي يتيطاشا من les parois تاع la cocotte. نفوتو la gelée، نعبروها كاس ونص تاع la gelée مع كاس تاع السكر. العبار تاع السكر ناقص شوية par rapport ال confiture. نزيد معاها منسمات، عندي la badiane وعندي عيدان تاع القرفه، الا كان عندكم الهيل تزيدوه. المكسرات اختيارية، انا عندي غير شوية تاع ال pistache وشوية تاع les noisettes، نزيدهم معاها باش كي نطيبهم كامل يوليو طريين ما يقعدوش croustillants كما اللي نعرفوهم. وشريحه تاع الليمون bien sûr باش نطول مده الاحتفاظ، يقعد لكم حتى 3 شهور في الثلاجة تكونوا مبلعين عليه في un bocal باحكام. نحط la gelée تاعي على النار ونخليها تغلي، نحسب لها ربع ساعة على نار هادئة ونخليهم يبردوا تماما، de préférence يباتوا باش عادا نكونسوميوهم. ان شاء الله يكونوا عجبوكم هاد les deux recettes مادامنا في الموسم تاع السفرجل، وتطبقوهم وتبعتوا لي بالصور تاعكم في الانستغرام وانا نعاود نحطهم لكم في les stories.